واش اخباركم باللي الحراقه ما بقاوش غيحلموا اوروبا بحال شحال هادي؟ البرلمان الاوروبي صادق على اخطر قانون هجره في التاريخ ديال اوروبا، وفي منتصف هذا العام ديال 2026 غيبدا التطبيق الرسمي. اوروبا قررت انها تولي قلعه محصنه، ترحيل فوري ومراكز العوده غادي تولي خارج الحدود الاوروبيه، بصمات الكترونيه لكل شيء. ولكن واش عرفتوا شكون هو الرابح الاكبر من هذا الزلزال القانوني؟ المفاجاه هي ان هذا القرار الاوروبي غيعطي للمغرب قوه دبلوماسيه واقتصاديه ما كان حتى واحد كيتخيلها. باش نفهموا الميثاق الجديد، اوروبا ما بقاش عندها الوقت تضيعه، وخصات صندوق تضامن بميزانيه اوليه ديال 430 مليون يورو. الاتحاد الاوروبي اليوم مستعد يحط مليارات اليوروهات في شراكات استراتيجيه مع دول العبور، والمغرب على راس هاد الدول. تحديث نظام اليوروداك دابا اي واحد حط رجليه تما في اوروبا بصمته غتولي في مراكز بيانات عالميه، يعني غادي يعرفوك فين كنتي ومنين جاي وحتى واش فايتين مرجعينك. القانون الجديد فيه بزاف ديال التغييرات، ولكن اهمها فحص امني سريع في الحدود. اي مهاجر كيدخل او كيشدوه كيدوز سكرينينغ مباشره. انشاء مراكز احتجاز، الناس اللي تترفض طلباتهم كيجتمعوا باش يتم ترحيلهم بسرعه. مفهوم الدوله الثالثه الامنه، يعني ببساطه اوروبا تقدر ترجعك لاي دوله دزتي منها حتى الا ماشي بلادك. يعني تخيل معايا مهاجر من افريقيا جنوب الصحراء وصل لاسبانيا، يقدروا يرجعوه للمغرب غير حيت داز من المغرب. وزيد عليها اوروبا غادي تسرع عمليات الترحيل، وغادي تضغط حتى على الدول باش تستقبل المواطنين ديالها، والدول اللي غادي ترفض غادي يطبقوا عليها عقوبات. وهنا كيبان انها التمويل والتكنولوجيا غتستافد منه حتى الاجهزه المغربيه لتطوير مراقبه الحدود بتقنيات الذكاء الاصطناعي، وكاين استثمار مقابل الترحيل. اوروبا بغا ترحل المهاجرين لدول امنه مروا منها، والمغرب هو النموذج رقم واحد. هذا الشيء كيعني ان المغرب غيفاوض على صفقات اقتصاديه كبرى، استثمارات في المصانع، مقابل انه يلعب دور الشرطي الذكي في المتوسط. ولكن الصدمه الحقيقيه ماشي هي ان المغرب غيولي عساس على اوروبا، الصدمه هي ان المغرب قلب الايه واستغل اليمين المتطرف الاوروبي لصالحه. في الوقت اللي اوروبا كتحاول تتخلص من المهاجرين، المغرب كيستعمل هذا الملف باش يفرض السياده الكامله ديالو. ما بقاش المغرب كياخذ الصدقه من اوروبا باش يعس على الحدود. دابا ميثاق 2026 كيعترف قانونيا باللي المغرب دوله ثالثه امنه. مش عارفين شنو كيعني هذا الشيء؟ دبلوماسيا هذا اعتراف ضمني ومؤسساتي باستقرار المغرب، وبان الاقاليم الجنوبيه ديالو هي جزء من هذه المنطقه الامنه. يعني اللي بغى يرجع المهاجرين للمغرب خاصو يعترف باللي السياده المغربيه هي الضامن للامن في كل شبر من تراب المملكه من طنجه للقويره. إلا شفنا بعيد، هذا الميثاق هو ورقة ضغط خيالية للمغرب لعدة أسباب. تعزيز الشراكة الأمنية، المغرب ما بقاش غير كيتعاون، ولا هو المؤمن ديال الحدود الجنوبية لأوروبا. هذا الشيء كيعني صفقات تسليح متطورة وطائرات درونز ورادارات للمراقبة بميزانيات باهظة. تحويل المغرب للقطب الصناعي، المهاجرين اللي غيرجعوا للمغرب الدولة غتستثمر فيهم كيد عامله في مصانع كبرى مموله من اوروبا، عوض ما يمشيو يعاودوا يحرقوا عاوتاني. اوروبا غتخلص باش تبني لهم معامل هنا في المغرب باش يخدموا ويستقروا. السياده السياسيه في ميثاق 2026 كيعطي للمغرب سند قانوني باش يرفض اي تدخل حقوقي خارجي، حيث اوروبا براسها شرعنات مراكز العوده. المغرب غيولي هو الوسيط الوحيد والمقبول بين افريقيا واوروبا. المستقبل كيقول باللي الهجره ما بقاتش ملف انساني فقط، ولات ملف جيوسياسي. المغرب دابا كيبني بنيه تحتيه رقميه وامنيه هي الاقوى في افريقيا، ومع كاس العالم 2030
هاد التعاون الامني غيوصل للذروه ديالو، واوروبا اليوم كتلوح الكره في جهه المغرب، والمملكه المغربيه بذكاء دبلوماسي هادئ عارفه كيفاش تحول هاد التحدي لفرصه باش نطلعوا المصاف القوى الاقليميه. في الختام وباش نكونوا واقعيين، قانون الهجره الاوروبي الجديد هو سلاح ذو حدين. بزاف ديال المنظمات الحقوقيه انتقدت هذا القانون. حقوقيين كيقولوا باللي هذا الشيء قاسي على المهاجرين، وقالوا باللي ممكن يعرض المهاجرين للخطر حيث ممكن يرجعوهم لدول ما فيهاش ضمانات كافيه. والسؤال لكم، واش كتشوفوا باللي المغرب خاصو يقبل يلعب دور المنطقه الامنه مقابل مكاسب سياسيه واقتصاديه، ولا هذه المسؤوليه غتكون ثقيله على ديموغرافيه بلادنا في المستقبل؟ واش هذا القانون فرصه للمغرب باش يقوي الاقتصاد ديالو؟ واش اوروبا دارت حل لراسها وصدرات المشكل ديالها لدول اخرى؟ في الختام يبقى النقاش مفتوح، والراي مسؤوليه، والمعلومه امانه. نترك لكم مساحه التعليق وابداء الراي باحترام، والى عجبكم المحتوى ما تنساوش تدعموا القناه بالاشتراك والتفاعل، لان المتابعه ديالكم هي اللي كتدفعنا للاستمرار في تقديم محتوى جاد وموثوق. كيعاون ربي.